كنرحب بالتلاميذ ديال السنه الثالثه الاعدادي. استعداد للامتحان المحلي. اخترنا واحد ثلاثه ديال التمارين في حساب المثلثي، وان شاء الله عن قريب غادي ننزل واحد الفيديو فيه تصحيح كامل لواحد من الامتحانات المحليه ان شاء الله. اذا نبداو على بركه الله. اذا السؤال الاول عندي ثلاثه تمارين. اكس زاويه حاده بحيث طونجون اكس يساوي جذر 3 واحسب كوسينوس اكس وسينوس اكس. الوغ بزاف ديال التلاميذ كيلقاو صعوبه في بحال هذا النوع ديال التمارين، وخاصه الا كان ديال الطونجونت. اما كان ديال الكوسينوس والسينوس، الا عطانا مثلا الكوسينوس وقال لنا حسب السينوس والطونجونت، ديك الساعه كنستعملوا العلاقه ديال المعروفه ديال الحساب المثلثي، وهو كوسينوس اس 2 اكس زائد سينوس اس 2 اكس يساوي 1. طبعا الا كان اكس زاويه حاده. هنا لا، هنا غادي نستعملوا جوج ديال الخاصيات اللي هي هذه. اولا كنعرفوا بان طونجونت ديال اكس يساوي سينوس اكس على كوسينوس اكس، و بما ان اكس زاويه حاده اذا كوسينوس اس 2 اكس زائد سينوس اس 2 اكس يساوي 1. الوغ دابا اشنو غنديرو؟ غنستعملو هادي وهادي باش نلقاو اما الكوسينوس اكس او السينوس اكس. هنا غادي نكتبو كوسينوس اكس، اذا غنضرب الكوسينوس اكس هو الاول. الوغ اشنو غندير؟ غنكتب السينوس اكس بدلاله الكوسينوس اكس. غتولي عندي هذا يعني اش؟ يعني هذه يعني اش؟ يعني ان كوسينوس اكس طونجونت اكس يساوي سينوس اكس. وغنجيب هذه العلاقه هذه نعوضها هنايا، يعني هذه القيمه ديال سينوس اكس، يعني هذه العباره اخرى ديال سينوس اكس غنعوضها هنايا، وديك الساعه غيكون عندي مجهول واحد. غتكون عندي بحال المعادله بمجهول واحد. هذه البلاصه ساهل باش نقرا عليها. اذا هادشي اللي غنديرو. الوغ كنعرفوا بان طونجونت اكس هو جذر 3. اذا اشنو غنديرو؟ اذا هذا يعني اي كوسينوس اكس كوسينوس اس 2 اكس زائد كوسينوس اكس طونجونت اكس الكل اس 2 يساوي 1. إذا كوسينوس يساوي 1. إذا كوسينوس اس 2 اكس زائد كوسينوس طونجونت الكل اس 2 يساوي 1. إذا شنو غندير دابا؟ إذا كوسينوس اس 2 اكس زائد كوسينوس اس 2 اكس طونجونت اس 2 اكس يساوي 1. دابا غادي نعمل كوسينوس اس 2 اكس. إذا كوسينوس اس 2 اكس عامل لي 1 زائد طونجونت اس 2 اكس يساوي 1. إذا دابا غندير تطبيق على هذه. الوغ عندي هنايا كوسينوس اس 2 اكس عامل دابا طونجونت اكس، إذا هو طونجونت اكس يساوي جذر 3 اي طونجونت اس 2 اكس يساوي 3. إذا 1 زائد 3 يساوي 1. الوغ 1 زائد 3 يساوي 4. إذا غنكتبها مباشرة. إذا نضربها في 4 نضربها في 4 يساوي 1. وبالتالي كوسينوس اكس يساوي ولا كوسينوس 2 اكس يساوي 1 على 4، أي أن كوسينوس اكس يساوي جذر ديال 1 على 4 اللي هو 1 على 2. إذا هذا هو سميتو كوسينوس اكس. كتبناه بهذه الطريقه. اذا استعملنا استعملنا الخاصيه ديال طونجونت اكس ولا العلاقه ديال طونجونت اكس يساوي سينوس اكس على كوسينوس اكس، وكتبنا سينوس اكس بدلاله كوسينوس اكس وعوضناه هنايا. استعملنا ثاني هذه الخاصيه. اذا كنستعملوا جوج العلاقات باش نحسبوا اما سينوس اكس ولا كوسينوس اكس بهذا سميتو الى عطونا طونجونت اكس. اذا في الحقيقه الى بغيتي كيفاش سميتو راه بسيط جدا، ماشي شي حاجه صعيبه، انما خص الانسان يتعامل يعرف كيفاش يتعامل مع العلاقات. هذا هو. اذا ملي حسبنا دابا كوسينوس اكس سهل جدا باش نحسبوا سينوس اكس. غنعوضو هنايا. عندي كوسينوس اكس يساوي 1 على 2 وطونجونت اكس يساوي جذر 3. اذا كوسينوس اكس يساوي
كوسينوس إكس اللي هو 1/2 مضروبة في طونجونت إكس اللي هي جذر 3 وبالتالي كوسينوس إكس يساوي جذر 3/2. ألوغ السؤال الثاني اش كيقول لنا؟ قال لنا بسيط ما يلي عطانا سينوس ديال 72 كوسينوس ديال 18 وطونجونت 35 طونجونت 55 وكوسينوس وسيدنا 72. ألوغ كنعرفو بأن إذا عندي زاويتان متتامتان بمعنى عندي أ و ب زاويتان متتامتان بمعنى أن أ زائد ب يساوي 90 درجة. ألوغ كوسينوس ديال أ يساوي سينوس ديال ب والسينوس ديال أ يساوي كوسينوس ديال ب والطونجونت ديال أ يساوي طونجونت ديال اسمحوا لي 1/طونجونت ديال ب 1/طونجونت ديال ب إذا 1/طونجونت ب. إذا فيما عندي مجموع زاويتين كيعطيني 90 درجة خصني نعرف بين الكوسينوس ديال الأولى يساوي سينوس الثانية والسينوس الأولى يساوي كوسينوس الثانية وطونجونت الأولى يساوي مقلوب طونجونت الثانية يعني 1/طونجونت الثانية. إذا هنا دابا غيبان لنا هذا الشيء بسيط جدا ولكن هنا عندي مثلا 72 زائد 18 يساوي اش؟ يساوي 90 درجة. إذا هذا الكوسينوس هذا غادي نعوضو بالسينوس ديال 72 علاش؟ لأن هنا عطاني كوسينوس وسيدنا 72. راه خصني نستغل هذه العلاقة ديال هذه اللي قلنا إلا عندي إكس زاوية حادة ديال كوسينوس وسيدنا إكس. إذا كوسينوس وسيدنا إكس زائد سينوس وسيدنا إكس يساوي 1. هذه العلاقة مهمة جدا الإنسان يعقل عليها ويعرفها ويعرف كيفاش يتعامل معها باش يحسب إما سينوس ولا كوسينوس أولا في التبسيط هي اللي كنستعملو. في التبسيط في الغالب هي اللي كنستعملو. إذا هنا قلنا هاد سميتو عندي هنايا سينوس 72 درجة كوسينوس 18 درجة 72 زائد 18 يساوي 90. إذا فهما زاويتان متتامتان. إذا السينوس ديال 72 يساوي كوسينوس سينوس ديال 72 يساوي كوسينوس 18 وكوسينوس ديال 72 يساوي سينوس 18 وطونجونت ديال 72 يساوي 1/طونجونت 18. بما أن عندي هنا كوسينوس 72 درجة وسيدنا 72 درجة إذا هنا غادي ناخدو سينوس وسيدنا 72 درجة باش إلا غادي نجمع هذا سينوس وسيدنا 72 زائد كوسينوس وسيدنا 72 راه يعطيك 1. هذا بالنسبة لهادو. أما بالنسبة لهذه غنستغل هذه العلاقة هذه عندي أ و ب زاويتان متتامتان عندي 35 زائد 55 يساوي 90 درجة. إذا طونجونت ديال 35 يساوي 1/طونجونت ديال 55 أولا 1/طونجونت 35 يساوي طونجونت 55. إذا غادي سميتو دابا غادي نبسطو الكتابة ديالنا. إذا عندي كوسينوس وسيدنا 72 درجة ولا بليتو سينوس وسيدنا ألوغ سينوس وسيدنا 72 درجة مضروبة في كوسينوس لا ماشي كوسينوس وسيدنا إنما غير سينوس فقط. ألوغ سينوس 72 مضروبة في كوسينوس 18 درجة ناقص طونجونت ديال 35 درجة مضروبة في طونجونت ديال 55 طونجونت 55 درجة زائد كوسينوس وسيدنا 72 درجة. إذا هذه تساوي ألوغ قلنا كوسينوس وسيدنا نعوضوها بالسين كوسينوس 18 درجة نعوضوها بالسينوس 18 درجة غيولي عندي سينوس كوسينوس 18 درجة نعوضوها بالسينوس 72 درجة. إذا مضروبة في السينوس ديال 72 درجة ناقص طونجونت 35 درجة مضروبة في 1/طونجونت 35 درجة لأن قلنا طونجونت 55 يساوي 1/طونجونت 35 لأن 55 و 35 زاويتان متتامتان زائد كوسينوس وسيدنا 72 درجة. ألوغ يساوي هنا سينوس مضروب في سينوس 72 سينوس مضروب في
سينوس أس 72 درجة زائد كوسينوس أس 72 درجة. النشط هذا لحدا هذا ناقص طونجونت 35 على طونجونت 35 درجة يساوي 1 ناقص 1. إذا تساوي هذه قلنا هي هذه العلاقة اللي قلنا دائما كوسينوس أس 2 ألفا زائد سينوس أس 2 ألفا يساوي 1. إذا كانت ألفا زاوية حادة هذه زاوية حادة 72. إذا غيعطيني 1 ناقص 1 اللي هو 0. التمرين الثالث اش كيقول لنا؟ قال لك ألفا زاوية حادة نبينو هاد العلاقتين. العلاقة الأولى 1 زائد طونجونت أس 2 ألفا يساوي 1 على كوسينوس أس 2 ألفا. إذا غنبينوها. ألوغ 1 زائد طونجونت أس 2 ألفا يساوي اش؟ يساوي 1 زائد سينوس ألفا على كوسينوس ألفا الكل أس 2 يساوي 1 زائد سينوس أس 2 ألفا على كوسينوس أس 2 ألفا. كنعرفو بأن في القوى أ على ب الكل أس n يساوي أ أس n على ب أس n. هذا للتذكير فقط. إذا هذه سينوس أس 2 سينوس على كوسينوس الكل أس 2 إذا يساوي سينوس أس 2 على كوسينوس أس 2. دابا غنوحد المقام. إذا يساوي غنوحد المقام هنا 1 كوسينوس أس 2 على كوسينوس أس 2 يساوي 1. إذا كوسينوس أس 2 ألفا قلنا ألفا زاوية حادة زائد سينوس أس 2 ألفا الكل على كوسينوس أس 2 ألفا. وكما كنعرفو ألفا زاوية حادة كذلك هنايا. إذا كوسينوس أس 2 ألفا زائد سينوس أس 2 ألفا يساوي 1. إذا يساوي 1 على كوسينوس أس 2 ألفا. إذا هذا بالنسبة للعلاقة الأولى. نشوفو دابا العلاقة الثانية. العلاقة الثانية عندنا طونجونت ألفا سينوس ألفا سنبينوها بأن تساوي 1 على كوسينوس ألفا ناقص كوسينوس ألفا. إذا طونجونت ألفا سينوس ألفا يساوي هنا طونجونت ألفا كتبها على شكل سينوس على كوسينوس. إذا سينوس ألفا على كوسينوس ألفا نضربها في سينوس ألفا. ألوغ يساوي سينوس أس 2 ألفا على كوسينوس ألفا. ألوغ هنا كنعرفو بأن العلاقة ألفا زاوية حادة إذا كوسينوس أس 2 ألفا زائد سينوس أس 2 ألفا يساوي 1. غنجيب كوسينوس أس 2 الجهة الأخرى غيعطيني بأن سينوس أس 2 ألفا يساوي 1 ناقص كوسينوس أس 2 ألفا. إذا هذا هو هذه العلاقة هذه دابا اللي غنستعمل. غنعوض هاد سينوس أس 2 بواحد ناقص كوسينوس أس 2 ألفا. إذا يساوي 1 ناقص كوسينوس أس 2 ألفا على كوسينوس ألفا. دابا شنو غندير؟ غادي نفرق سميتو. إذا 1 على كوسينوس ألفا ناقص كوسينوس أس 2 ألفا على كوسينوس ألفا. ألوغ هنا كوسينوس أس 2 على كوسينوس غنختزل واحد كوسينوس الفوق وواحد كوسينوس التحت غيبقى ليا كوسينوس. إذا 1 على كوسينوس ألفا ناقص كوسينوس ألفا. إذا هذا هو. كنتمنى أنكم تستفدتوا معنا في هذا الفيديو هذا. نتمنى لكم إن شاء الله كل التوفيق في الامتحان المحلي. حاولوا ديروا كثرة التمارين وتدربوا على الامتحانات المحلية. والسلام عليكم ورحمة الله.